السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أخواني الأعزاء. اليوم معنا درس جديد: كيف إصلاح بيانات الهاتف عند تلفها. أولا ندخل إلى الضبط، ثانيا بلوتو réseau mobile نو دي بوان d'accès. هذه ما تكونش مفعلة. نضغط هنا نوفو، نكتب انترنت، VPN انترنت، موضوع انترنت ومود باص، ونحفظه. والآن كما تشاهدون لن تكون هذه مفعلة. نضغط هنا ونشغل بيانات الهاتف. كان معكم إسلام جيم مود. لا تبخلونا بلايك وسبسكرايب، والسلام عليكم. دمتم في رعاية الله.